السلام عليكم. هذا التكملة ديال الفيديو ديال قبيلة. بغيت نوريكم الدجاج كنت خديت ديال شهر. هادو هما دابا طالعين في 6 شهور تبارك الله. هذا ديال الخليط، ما عرفتش واش كيبان لكم مزيان ولا لا. قسمتهم على جوج على حساب الصهد، خليت واحد الطرف هنايا والطرف الثاني هنايا. هادو يلاه كيبيضوا لي منهم غير دجاجه وحده اللي كتبيض. وعندي هادو ديال les jaunes coco، هادو عندهم 5 شهور. وهنا دايرة واحد جوج دجاجات بلديات، ودايره معاهم هاد الفروج هذا من هذيك خليط السلالات اللي كنت ربيت ديال 3 شهور، ها هو. ودايره معاهم هادو، قلت نجرب زعما نفقس البيض ديالهم نشوف كي غادي يخرج. وهنايا كنت خديت هاد الفليلسات هادو ديال البراهمه، خديتهم دابا تقريبا شي شهر. هذا فيهم 6 كبيبرين وفيهم 6 صغيورين، يعني جوج تفقيسات مختلفين. هادو مفقسين بالدجاجه زعما، ماشي بالفقاسه.